فالسلام عليكم، مرحبا بكم في هذا الدرس الأول من سلسلة يعني PHP للمبتدئين. فالدرس هذا اللي هو أول درس غادي نشوفو يعني كيفاش نخدمو PHP. PHP هو واحد اللونغاج دو بروغراماسيون كوتي سيرفور اللي هو لونغاج مشهور، يعني تقريبا راه أكثر من 60% نتاع ديال لي سيت راه خدامين PHP، يعني سواء بالبير PHP ولا فما كنظنش بان مازال شي حد كيخدم بالبير، ولكن ربما نقدر نقولوا بان كاين دي سيت اللي كيخدموا بالبير، ولكن الاغلبيه كيخدموا بدي فريم ورك اللي هما PHP. فحتى وورد بريس اللي هو يعني واحد الكونتنت سيستم مانجمنت اللي هو واحد CMS، فحتى هو راه كيخدم PHP. فواخا يعني كتخدم بالانترفاس ديالك وتبقى اجوتي في لي بلاغين وفي لي باج وهادي، ولكن راه يعني في الكور ديالو راه بالPHP. فاحنا باش نخدمو PHP خص ضروري ما يكون عندنا واحد السيرفر اباش. فالسيرفر اباش هو فين الاخر لي فيشي ديالي PHP فين كيمكن انني نيكزيكوتيهم، وكيكون معاه حتى ماي اس كيو ال اللي هو يعني فين لا باز دو دوني ديالي ولا قواعد البيانات ديالي فين ممكن انني نسوفغارديهم باش من بعد كندير لا كونيكسيون ما بين يعني لي فيشي ديالي PHP ولا لي باز دو دوني. فاول حاجه غادي نتيليشارجيو يعني السيرفر اباش. فكاين يعني بزاف، كاين وامب، كاين كزامب، كاين مامب، كاين وقيلا واحد معرفتش واش مازال ولا مازال سميتو ايزي PHP. شوفوا حيت شحال هادي انا ما خدمت به هادي السنين، يعني اكثر من 10 سنين. فنشوفوا واش كاين، كنظن بانه مازال كاين حيت ميمكنش غادي، فهو مازال كاين. فحنا هنايا غادي نخدمو بكزامب. فهو عطيني هنا يعني فهو كاين وامب، كاين كزامب، كاين حتى واحد مامب، يعني عاد كاين مامب حتى هو. فالمهم قلنا غادي نخدمو بكزامب. فاش هذا ما نعرف فين مشى لي، ما انا ما كليكيت على حتى شي حاجه، نعاود نرجع. فغادي نديرو كما قلنا غنخدمو بكزامب، فنتيليشارجي كزامب. فكندير يعني نقلب عليه، من بعد تيعطيني لو سيت يعني منين نتيليشارجيه اللي هو هذا. فمن بعد ما نتيليشارجيه غيعطيني لي فيرسيون يعني اللي عندي في يعني لي فيرسون اللي كاينين. فإلا كنتي كتخدم بالاخر فهو إلا كنتي خدام يعني بالويندوز كتيليشارجي هادي، بغيتي تخدم باللينكس تيليشارجي من هنا، كان عندك الماك كتيليشارجي من هنايا. دايما الفيرسون هاد اخر فيرسون هي الفيرسون 7.2.4 اللي ماشيه مع الفيرسون اخر فيرسون ديال PHP اللي هي 7.2. فانا ما عندي الويندوز 8، فملي كنتيليشارجي يعني هاد لا ديرنيير فيرسون اللي هي 7 فما كيخدمليش، حيت خص واحد لي فيشي ديك الفيشي كيكونوا في الويندوز كنظن غير 10. ما حيت جربت واحد بس اخر عندي في ويندوز 10 فتما فين خدم لي الست. فانا غادي نتيليشارجيت غير 5.6. فإلا اللي بغيتي نتا ممكن انك تيليشارجي وتانستاليه. من بعد ما كتانستاليه كيعطيك هاد الانترفاس هادي، كتجي لهنا لاباج كتدير ستارت، وهنايا الماي اس كيو ال فكدير ستارت. فهنا عندك البور فين كيتكونيكتا السيرفر اباج والماي اس كيو ال. فهذا البور 3302، وكاين البور 80. وهنايا عندي الا مثلا كليكيت هنا على الادمين فغادي يديني اللوكال هوست اللي هو هذا. الا كليكيتي على الادمين غيديك اللوكال هوست.
فاللوكال هوست هو فين كاين عندي يعني بحال تقول يعني الادمين بانل. وهنايا الا كليكينا هنايا على ماي اس كيو ال فغادي يديني البي اش بي ماي ادمين. فهنايا هذا هو الاخر سميتو يعني لاباج اندكس. فدابا هنايا في بي اش بي ماي ادمين فغادي يكونوا عندي يعني لي باز دو دوني ديالي اللي ممكن انني نزيدهم. فهما دي باز دوني ماي اس كيو ال. من بعد ممكن انني نتكونيكتا معاهم. فدابا يعني الا بغينا نزيدو دي فيشي ديالنا هنايا غادي نمشي فين انستاليتو في سي اكزامب، وغنمشي للدوسي اش تي دوكس، وفيه غادي تجي تزيد واحد الدوسي تسميه بي اش بي كورس ولا سميه اللي بغيتي. من بعد غادي تزيد فيه واحد الفيشي. فانا ديجا عندي فيه دي فيشي، زيد فيه واحد الفيشي تسميه index.php. فالاندكس.php هو لاباج برينسيبال ديالنا. فيعني السيرفر ديالنا ولا السيرفر اباش اوتوماتيكمون يعني ملي كيلقى لاباج سميتها index.php فكيشارجيها اوتوماتيكمون، يعني كيعرفها بان راه هي لاباج برينسيبال ديال داك لو سيت ولا ديال يعني داك البروجي. فهنايا عندي لي باز دوني ديالي. فهنا ما عندي والو، ممكن انني نزيد شي باز دوني من هنا. فمازال حنا غادي نشوفو هادشي من بعد. فهذا غير مقدمة يعني بغينا نوري. مازال ملي غادي نوصلو لي باز دوني غادي نشوفو البي اش بي ماي ادمين. فدابا مني نزيد انا نزيد الدوسي ديالي بي اش بي كورس فيه فيشي index.php. فإلا بغيت مثلا ندخل داك الدوسي فكنجي لهنا، كنجي للنافيغاتور ديالي، كندير لوكال هوست، كندير بي اش بي تيري كورس، كندخل. فاوتوماتيكمون غادي يمشي لي لاباج اندكس ديالي حيت هي اللي عندي هنايا، وقلنا اوتوماتيكمون كيعرفها. فإلا بغينا نتأكدو بأنها راه هي هادي فغنزيدو واحد يعني زدنا هاد التكست هذا هنايا وغادي نأكتواليزيو. فخصو يافيشي لنا هنايا فهي الديكودين. فدابا يعني غادي نتوقفو هنايا. فهادي غير مقدمة يعني بسيطة، شفنا كيفاش نانستاليو اكزامبل، كيفاش يعني زدنا الدوسي ديالنا في الاش تي دوكس. شفنا الاخر شفنا كسميتو يعني لاباج ديالنا اندكس. شفنا ماي اس كيو ال يعني نزيدو لا باز دوني، ولا داكشي مازال غادي نشوفوه في الجزء خاص به ديال لي باز دوني. فنتوقفو هنايا ونشوفو في الدرس القادم ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.